السلام عليكم. انا حب بكلمكم من قناتي جمال وحب. اتمنى لو عجبتكم الفيديوهات السابقه تكونوا عملتوا لي اشتراك. النهارده بقى زي ما وعدتكم هكلمكم على اقوى مرطب للشعر. اقوى مرطب اللي مش ممكن يجي على بال حد. الشعر المتقصف الهلكان المجعد، الضعيف جدا، ازاي اقدر ارطبه كده واعمل له ماسك سريع والاقيه يتغير بطريقه السحر. اقوى مرطب مش ممكن يجي في بال حد. العسل الاسود. العسل الاسود مرطب قوي جدا للشعر عشان فيه مجموعة من الفيتامينات والمعادن المهمة جدا. فيه نحاس وفيه حديد وفيه مضادات اكسدة. العسل الاسود قادر ان يحول الشعر من جاف لمترطب سريع بطريقة سريعة جدا، لان فيه نسبة مغنيسيوم عالية جدا. طيب ازاي هستخدم العسل الاسود اخليه مرطب قوي؟ بطريقه بسيطه جدا. العسل الاسود وانا شعري ناشف هحط منه معلقتين في طبق، وابتدي اقسم شعري لخصل على قد ما اقدر بقى، يعني ممكن 4 اجزاء، ممكن 6 اجزاء. وبعد ما اقسم شعري الخصل اخد كل خصله وادعك الجذور بتاعتها بالعسل الاسود باطراف صوابعي، باطراف الصوابع مش بالضوافر. اخد عسل باطراف صوابعي واحطها على الجذور وابتدي ادعكها جامد، وادعك كمان الاطراف بتاعت الشعر. العسل الاسود لما بيتحط على اطراف الشعر بيخلي العسل الاسود لما بيتحط على الشعر بيخليه ناعم وبيلم اطرافه وبيخليه متماسك. يبقى انا عندي هدفين: الجذور واطراف الشعر. واحاول اخلي ان الشعر كان ناشف اصلا مش مبلول، عشان ما تفضلش تسقط بقى الميه والعسل هتتبهدلي. لا، يكون الكلام ده على شعر ناشف. بعد ما بخلص شعري كله بحاول اغذي كله، ادعكه كله باطراف صوابعي، اعمله كده زي مساج لمده 10 دقايق. بجيب كيس نايلون او لو عندي برو كاب، بس الافضل الكيس النايلون عشان ما احطهوش في حراره عاليه جدا. الكيس النايلون ده كيس عادي، واللي ممكن تكون جايبه فيه رز، سكر، كيس كده يكون نضيف. بلبسه على شعري وبسيبه على قد ما انا اقدر اقعد. انت ممكن بعد ربع ساعه تغسليه. طيب لما اجي اغسله بقى، اغسله بالشامبو؟ لا، هو مش مستدعي شامبو خالص. العسل اصلا منظف قوي، فهتبصي تلاقي ان شعرك مفهوش لا دهون ولا تراب، ده نضيف جدا. طب احط له كيميكالز بقى عشان خاطر يعني ارهقه؟ لا خالص. انا بس مجرد ما انا هشطفه والعسل هينزل هلاقي شعري ده نضيف جدا وبيلمع بطريقة صحية ومفرود وطري جدا. جربوها وهتعجبكم قوي. دي حل سريع، ولو قدرتي تقعدي من ربع ساعة لحد ساعة حلوة قوي. بعد كده ما بقاش هيبقى ليه لازمة خالص. جربوها تعجبكم، ويا ريت لو عجبكم تشتركوا في القناة، لان انا هقول لكم على حاجات كتيرة جدا مفيدة من تجاربي. سعيدة قوي ان انا بسجل لكم، واتمنى ان انتوا كمان تكونوا مبسوطين في قناتي. سلام عليكم.